مرحبا، معكم إيهاب حسون من جامعة المنار من طرابلس. اليوم رح يكون درسنا عبارة عن Circular Patch Antenna، كيف رح نغذيه ب SMA Connector. مثل ما شايفين قدامنا على الصورة، الباتش متألف من 3 لاير. أول لاير هي Ground Plane ورح نسميها T كتكنس لأن نعطيها قيمة هي 0.1. تاني لاير هو Dielectric، رح نعطيه سيمبل هو H والقيمة تاعته هي 0.635. والباتش انتنا رح نشوف كيف نعمل له كالكوليشن. والباتش والجراوند بلين من نفس الماتيريال اللي هي بيرفكت الكتريك كوندكتور. فخلينا نفتح السي اس تي، نعمل كرييت لبروجكت مايكروويف ار اف اند اوبتيكال انتنا. نيكست بلانر هو باتش. نيكست تايم دومين رح نشتغل. اليونت رح نتركهم مثل ما هن. رح نعطي الفريكونسي من 0 ل 5 جيجا هرتز. بدي الاي فيلد والاتش فيلد والفار فيلد. خليني انا اعمل resonant frequency هي 2.5، يعني اعمله للباتش ديزاين على 2.5. مثل ما بنعرف الباتش انتنا هو نارو باند. finish، ننطر ليعمل الكالكوليشن. مثل ما انا بعرف كمان انه الفورمولا بدي هون لامدا جي، لانه هون دخلت دي الكتريك لامدا جايد. فالفورمولا بتصير بدل سي اوفر اف بتصير سي اوفر اف راديكال ابسلون ار ميو ار. فانا بدي اعطي قيمة الابسلون ار والميو ار حتى بالكالكوليشن تبعت السي اس تطلع. فهلا رح نعمل كالكوليشن لللامدا جي، نعطيها القيمتين. ننطر بس شوي لتخلص. اوكي، خليني اف اس 5. خليني اشيل الباوندينج بوكس. بالهوم انا بدي اعمل كالكوليشن ماكروس كالكوليت ويف لينكس. كالكوليت ويف لينكس. انا الفريكونسي اللي بدي اشتغل عليها هي 2.5. الابسلون خلينا نشتغل على مادة اسمها روجر تي ام ام 4 and the electric epsilon 4.5. الميو هي 1. بعمل اوكي. لامدا جايد هي 56.53 مليمتر. خليني على البارامتر ليست. لامدا هي 56.53 مليمتر. اوكي، طيب خلينا هلا نبلش بالديزاين والموديلينج. خليني ارسم اول شي الجراوند بلين. سكيب جراوند بلين. خليني اعطيه قيمة اللي هي خليني اعطي قيمة للاكس مين اللي هي لامدا دا جي اوفر 2. خليني احط قبلها ماينس. وهون لامدا جي اوفر 2. الواي مين كمان رح اعمل لها قيمة ماينس لامدا اوفر 2 ولامدا جي اوفر 2. فينا نحن نعمل calculation للاكس مين والاكس ماكس، بس هيك اهين لي واسرع كسيميليشن. فخليني اعطي قيمة للزد مين من 0 ل t اللي هي التيكنس تبعت الجراوند بلين. ومثل ما قلنا المادة هي باك. فبعمل بريفيو بيقلي شو قيمة التي. اعطيها قيمة 0.1 هلا اوكي. اوكي، هلا انا هون بكون رسمت الجراوند بلين. خليني من بعدها ارسم الدي الكتريك اللي هو السبستريت. كمان ماينس لامدا جي اوفر 2 لامدا جي اوفر 2 ماينس لامدا جي اوفر 2 لامدا جي اوفر 2. ببلش من t لمحل ما بينتهي الجراوند بلين بيوصل ل t بلس h اللي هو ارتفاعه h. رح نعطي ال h قيمة هي 0.8 for example. فينا نعطيها القيمة اللي بدنا اياها لل h حسب الكالكوليشن وحسب الداتا شيت تبعت كل ماتيريال. ريفيو اوكي. هيك انا كمان بكون رسمت السبستريت بس
انا السبستريت ما اعطيتها نوع ماتيريال، انا السبستريت ما اعطيتها انه تكون روجر TMM4 تركتها باك. فهلا خليني اغير الماتيريال تبعتها change material load from library. خليني اكتب هون روجر TMM4 plus C. مثل ما شايفين الابسلون تبعته هي 4.5 والميو هي 1. لود اوكي. خليني اغير الكالر تاعها. اوكي تغير تمام. طيب هلا دل علي ارسم الباتش. بما انه circular patch ارسم circular cylinder نسميه patch. راح اعطيه الاوتر راديوس هو لامدا over 4. الاكس سنتر والواي سنتر هن 0. الزد مين هي t plus h. بما انه سميكته t فراح نقول له 2 times t plus h. والماتيريال تبعته هي باك مثل الجراوند بلين. بعمل بريفيو سميتها لامدا هي لامدا جي. بريفيو هيك بيكون عمل ديزاين للباتش. طيب هلا خليني نسميه x y. خليني بالبارامتر ليست سمي x سمي y. الاكس رح اعطيها قيمة لامدا g over 8. رح اعطي الواي قيمة 0. هون اللي اعتبره انا للفيدنج بالديسكريبشن لألون رح اقول هون فيدنج. يعني هون البوزيشن تبع محل ما بدي غذي الانتن. فخلينا هلا نعمل SMA connector. بتعلم كيف نعمل SMA connector. طيب انا هون بدي اعمل ديزاين ل SMA connector. خلينا نروح على الهوم macros calculate skin depth surface. هون calculate analytical impedance. اوكي هون عم يقول لي انت بدك تعمل لكواكس كيبل اللي هو SMA connector. فانا رح اعطيه geometric ليطلع معي Z0 كامبيدنس هي 50 اوم. طيب انا الفريكونسي عم بشتغل عليها 2.5. مش مهم هون الفريكونسي. رح اعطيه قيمة دي السمول دايمتر يلي شايفينه قدامنا تبعت الانر هي 1.3. رح اعطيه الدي الكبيرة هي 4.353. calculate. رح اعطيه الابسلون بدل ما تكون 1 رح نستعمل تيفلون اللي هي 2.1. calculate. بنلاحظ زد 0 الامبيدنس تاعتك هي 50 اوم. فانا رح اعطي الانر تبع البن هو 1.3. فالبن رح يكون الدايمتر تاعه هو 1.3 والاوتر رح يكون او 4.353. فخلنا نبلش calculation. نبلش بالاس ام اي كونكتور. خليني ارسم البن اول شي circular cylinder escape. الاوتر راديوس تاعه هو 1.3 over 2. الاكس سنتر والواي سنتر رح نعتبرهم اكس وواي. الزد مين رح اعتبره انا 2 plus 2 times t plus h. يبلش من اول الانتين يوصل ل minus 10 plus t. والماتيريال هي باك. بريفيو رح سميهم بن. اوكي بنلاحظ البن هو من اول الانتين واذا بنبرم الانتين ببين من الميل التاني. طيب خليني هلا ارسم التeflon هو الدي الكتريك اللي بحوط الانتين. كمان circular cylinder قيمته 4.353 over 2. الانر راديوس رح يكون 1.3 over 2 مشان ما يدق بالبن ما يكونوا قطعة واحدة يصيروا شقفتين. رح اعطيه كاكس سنتر هو اكس وكواي سنتر هو واي. الزد مين رح تكون تي والزد ماكس كمان ماينس 10 بلس تي. بلا بريفيو. الماتيريال اول شي لازم تكون تeflon. رح اعطيها قيمة تeflon لوسي كمان. عملها لود. لاحظ الابسلون تاعتها هي 2.1. لود بريفيو. اوكي
لما نسميها كتبنا solid 1 خلينا نسميها dielectric rename dielectric. اوكي دلالينا نعمل الكفر تبع هال SMA connector. فخليني كمان افحص على السيركلر سايلندر سكيل، اعمل له قيمة اللي هو هون كفر، اعطيه قيمة 4.353 over 2 plus t، نعطيه سمكة t. الانر radius هي 4.353 over 2. الاكس سنتر x والواي سنتر هي y. الزد مين هي 0 ل minus 10 plus t، ورح نعتبره باك كمان، سميناه cover preview. تمام ما في مشاكل. اوكي هيك بنكون عملنا الديزاين لل SMA connector. طلع علينا كذا شغلة. أول وحدة منهم كيف ندمج هال SMA connector مع الأنتنا. فأنا رح أفحص أول شي على substrate، أعمل لها insert مع البن، أرجع أفحص على ground plane، أعمل له insert مع dielectric. وهلا رح أجيب الويف جايد 3، رح كبر الصورة، رح أعمل بيك فيس فينا من هون أو بفحص حرف الإف، وجيب السيموليشن ويف جايد بورت. اوكي خلينا نعمل run للسيموليشن. set up solver start. بدل ما يعمل calculation خلينا نوقف شوي الفيديو. وهلا بعد ما خلص simulation بس انا غيرت هون الاكس، كانت لامدا جي اوفر 8، حطيتها لامدا جي اوفر 8 minus 3 ليكون الريزونانت مظبوط بين 2.5 و 3 تقريبا. فخلينا نشوف الاس بارامتر ال1 دي ريزلت. اس بارامتر بنلاحظ هذا الاس 11 بين 2.5 و 3. هلا اذا بنكبر حجم الانتن شوي بنضربه بفاكتور، بما انه الاف كبيرة لازم نصغر اللامدا، فبضربها بفاكتور اصغر من 1 مثلا 0.9 تزبط معي تقريبا على 2.5. بنلاحظ قديش هو نارو باند. هذا هو الباتش انتنا. خلينا نشوف الريزلت. ما حبين مظبوط كتير لانه نحن بمحل تاني gain is accurate اكيد هيك لانه الريزونانت منه على 2.5 بالضبط. فبتمنى تكونوا استفدتوا من هالفيديو، بتمنى يلي استفاد يعمل لايك وسبسكرايب لماي شانل. Thank you for watching.